الحمد لله الحمد لله الذي جعل الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان وفضل زمانا على زمان كما فضل مكانا على مكان وانسانا على انسان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا غد له ولا ند له ولا مثل ونشهد ان سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا ومولانا محمد عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا الذي ارسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اطيعوا الله اطيعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالكم فقال النبي عليه الصلاه والسلام لا طاعه لمخلوق في معصيه الخالق او كما قال النبي عليه الصلاه والسلام صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على روح محمد في الأرواح، وعلى جسد محمد في الأجساد، وعلى قلب محمد في القلوب، وعلى

نہ بل بل برغلش تسبی خانس کہ ہر کار ب تصبی حس زبان ذکر حق آمد غذا ایرو را مرحم آمد عید مجرو را سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعمال سبنتي هي جنة في جهنم بي اعمال سے بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی یہ کھا کے فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری یہ خاک فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری اخلاص کی اعمال یہ جنت کے ہمراہ اخلاص کے اعمال یہ جنات کے ہمارا پرہیز کی مقاصد پرہیز کے مقاصد ہے جو تکوا سے حسلم بغیر جو اعمال ہو اخلاص و تقوی بغیر جو اعمال ہو اخلاص و تقوی برباد تیرے زندگی اے ہوش نظر ماند برباد تیرے زندگی اے ہوش نظر ماند علم رائع زر کردن بے حساب আল কেরা দাদন জওবে মা সাওয়াব ফকনাদারদ দোস্তে খালকা জারারা নিস্তে ইহসলাতে কে দিনদার রা আহা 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 আহা